بالمفهوم. النقطة اللي كنت أحب أن أسألك فيها، يعني أن الموضوع مش حرية الشخصية فقط أنك يعني تشرب ما تريد وتمارس الجنس وهكذا، ولكن يعني الحرية يعني لها شعب كثيرة، وأهم شعبة أو الحريات هي حرية الرأي. أنت جاي كشاب يساري ملحد لا ديني، المفروض أنك حتيجي لسويسرا، يعني أول من يعانقك هم اليساريون السويسريون الأوروبيون اللي هم بقى متحررين من كل هذه المشاكل الدينية وهكذا. كيف يعني وجدت نفسك أولا وسط اليساريين السويسريين الأوروبيين بصفة عامة؟ كيف تعاملوا مع أفكارك ونقدك للإسلام؟ وكيف رأيت قضية حرية الكلام وحرية التعبير بصفة عامة في أوروبا؟ أول شيء الإنسان هنا يجد أن بالخصوص من يتوقع منهم أن يكونوا أولا في صفوفنا، تكتشف أنهم يقفون في ضدك، في خندق أعدائنا، في خندق أعدائنا. وأقصد بذلك بطبيعة الحال جزء كبير من اليسار الأوروبي أو اليسار الغربي بشكل عام. فإذا كان المسلم الإخواني أو السلفي في المغرب أو في مصر أو كذا يعتبر يمينيا رجعيا، يعتبر فردا يحاول يعني نسف كل القيم المدنية، فإنه يتحول بقدرة قادر هنا في أوروبا إلى شخصية مضطهدة مسكينة، يعني تغني وتردد أسطوانة الاضطهاد صباح مساء، وتجد تماما ويقاوم الاستبداد إلى آخره. وماذا يقاوم؟ ماذا يقاوم السلفية والإخوان بأوروبا؟ هو يقاوم بالأساس أفكار الحرية والتنوير. طبعا لا يقاوم مثلا، فاليسار بدأ في أوروبا يقول بأن أفكار التنوير وأفكار الحداثة هي أدوات إمبريالية من أجل تغيير مجتمعات أخرى. وأنا أقول لليسار الغرب، وكتبت هذا مرارا، بل كتبته حتى بمقال نشر لي بلوموند مؤخرا، قلت لولا نحن الذين نتبنى أفكار التنوير من خارج جغرافية التنوير لا بقيت أفكار التنوير بأوروبا محصورة فقط على الإنسان الأبيض والإنسان الأوروبي، بل نحن من يعطي لأفكاركم الشرعية، نحن من يعطي لأفكاركم ولمبادئكم شرعية الكونية. بحينما نتبنى هذه الأفكار من خارج السياق الأوروبي فنحن نعطي شرعية الكونية لأفكار التنوير، وتصبح أيضا جزء من أفكارنا أو من أدوات تحريرنا من الرقابة ومن سلطة المجتمع ومن سلطة الدين. أمنا بأفكاركم حين كنا نرمى بالحجارة ونحن أطفال ولا نحن في المدرسة، أمنا بأفكاركم وكان يزج بنا في السجن، وجئنا إلى بلادكم فأنتم تعاقبون على الأفكار التي آمنا بها. نقد الدين، الحرية في نقد الدين. النقد الدين حاليا يعني كان من أهم معالم اليسار. كارل ماركس نفسه الدين أفيون الشعوب، يعني كان من أهم وأذكى أطروحات نقد الدين جاءت من كارل ماركس. اليسار اليوم لا يريد أن يتعاطى مع هذه الأمور، هو نقد الإمبريالية ورأس المال والرأسمالية، وأي شخص يقاوم الرأسمالية والإمبريالية يكون حليف لليسار، حتى لو أسامة بن لادن نفسه. لكن الإسلاميون لا يقاومون الرأسمالية، الإسلاميون هم رأسماليون، وهذا الاستقطاب الذي كان سابقا بين الشرق والغرب، بأن هنالك غرب مستبد رأسمالي وهنالك شرق يعني يمارس عليه الاستبداد والاستغلالية. لا ننظر إلى السعودية نظام اقتصادي رأسمالي، نظام يعني، وننظر للشركات السعودية العابرة للقارات. إذن هذا الخطاب أيضا ليس خطاب متين، بل هو خطاب ضعيف جدا. بل أكثر المشكل هنا هو أنه يتم النظر للمعتقد على أساس أنه مكون من مكونات التي تكون العنصر أو الجيني. فعوض أن نقول أن انتقاد الإسلام هو انتقاد لأفكار وانتقاد لمجموعة من القيم، وبل أكثر من ذلك هو انتقاد لتصور من تصورات اجتماعية، بغض النظر أن يكون دينا أو لا، هو تصور اجتماعي سياسي يحاول أن يغير المجتمع. يتحول هنا في أوروبا أن انتقاد الإسلام هو انتقاد للمسلمين، للأفراد، هو هجوم تماما. هذا خطير. وأنا ألاحظ هذا أيضا كثيرا يعني في عملي بالجنيف، يعني بمجلس حقوق الإنسان، يعني أن حتى بعض المنظمات الإسلامية
مثل مثلا منظمة التعاون الإسلامي اللي هي منظمة قوية جدا، والكثير من الأوروبيين لا يعرفون شيئا عن هذه المنظمة. هي تحاول يعني استغلال بعض الثغرات في منظومة حقوق الإنسان من أجل مثلا أن تقوم بتشريع قوانين أو بتمرير قوانين بأوروبا تمنع أو تجرم نقد الإسلام، وعندما أقول نقد الإسلام هم ينظرون إلى ذلك بأي خطاب يمكن أن يضع الإسلام في صورة سيئة. يعني حتى وإن ما نقوم به نحن مثلا كناشطين حقوقيين وكمفكرين أحرار، حينما نحاول مثلا مواجهة زواج القصيرات، حينما نحاول مثلا نقول بأن قوانين الردة هي قوانين بربرية وقوانين تتنافى مع أبسط مبادئ حقوق الإنسان اللي هو الحق في الحياة، فإن هذا يعتبر كأنه نوع من المساس بالدين، لأنك تتعارض مع مجموعة من النصوص الدينية والنصوص الفقهية، وبالتالي يجب واليسار يقول أنت هنا تتدخل في الخصوصيات الثقافية لبلدان ومجتمعات أخرى، فيتحول يعني استعباد النساء كما أو اغتيال مخالفين في الرأي والعقيدة إلى نوع من أنواع الخصوصيات الثقافية. ومنظمة التعاون الإسلامي للأمم المتحدة تعمل جاهدة على يعني أن تقول لأوروبا أو تقول للغرب بشكل عام لا تنتقدوا ديننا، وحينما تقومون بذلك فأنتم عنصريون فاشيون. وأكثر من ذلك